واش الدراري، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد مع شاكر هيدر. مورا ما حطيت لكم الفيديو ديال la CFMoto ال Himalayan، وعلى حساب الطلب ديال الاخ سامي اليوم رجعت بفيديو جديد، وهاد المرة على الموتور جديد من شركة سيماتشي واللي هو ستور 500 من la marque بريكستون. غنعطيكم جميع المعلومات عليه بحيث ندوي عليه بالمزيان، ومورا هاد الفيديو ما يبقى حتى شي سؤال عليه باذن الله. ولكن قبل، الا كنتي اول مرة كتشوفني تابونا ودير like باش يبقى يوصلك كل جديد، ويلا نبداو. ستور 500، هذا الموتور تابع la marque بريكستون اللي من مجموعة KSR النمساويه، مجموعة معروفة في السوق الاوروبي. فباش تفهموا، فحتى المالاغوتي كتنتمي لهذه المجموعة. وهاد ستور 500 من اول نظره فهي كتبان بانها موتور adventure حقيقي، من الوقفة ومن العلو ومن ال position، هادشي اللي كيعطيك احساس بالتحكم في الطريق. بالنسبة ل côté محرك، فالمحرك ديالها كيجينا بسعة 486 centimètres cubes، bicylindre، refroidissement liquide. هذا المحرك كيعطي تقريبا 47 chevaux مع ال couple ديال 43 نيوتن متر، وهذا العزم مهم اكثر في السياقه اليومية وحتى في السفر. الموتور ما كيطلبش منك تعصر بزاف باش يعطيك هذيك القوة، وهذا الشيء مريح خصوصا في ال doublage. وبالنسبة لل top speed فهي كتوصل 160 كم في الساعة، ب réservoir كتهز 16 لتر، consommation 4% اللي كتعطينا l'autonomie تقريبا 400 كم. ستور 500 كتبان واقفة من القدام، وهادشي بسبب suspension اللي فيها، بحيث فيها قدام fourche télescopique inversée من نوع كايابا، مزيانين كيعاونوا في ال off-road وكيخليو الموتور واقف بالمزيان. وبالنسبة للراحة فهي كتجيب كرسي عريض مريح بوضعيه الجلوس مستقيمة، وهذا الشيء كامل كيساعد باش دير مسافة طويلة بلا ما تعيا. وحتى الا درتي مئات الكيلومترات في نهار واحد كتلاحظ بان التعب قليل مقارنة مع المواطر اخرى في هذه الفئة. من ناحية التجهيزات فالبريكستون حاولت تكون عصرية. الموتور جايب اضاءه LED بواحد feu de jour مكتوبة فيه بريكستون، وب l'écran TFT واضحة كتعطيك جميع المعلومات الاساسية ديال السياقه، وزادوا حتى ال port USB. فيها l'ABS بوش ممكن ديزاكتيفا في الرويده ديال الخلف. وبالنسبة للعجلات ففيها اللور 150 60 17 والقدام 110 80 19، jantes سلوكا tubeless ب les pneus بيريلي. بالنسبة للبوا ففيها 209 كيلوغرام. هاد النسخة ديال ستور 500 اللي كتباع في المغرب فهي كتجي مع les valises ديالها، وهاد النقطة ايجابية كبيرة حيث الموتور كيخرج لك واجد للسفر من نهارك الاول. دابا وصلنا للنقطة اللي كتهم بزاف ديال الناس واللي هي الثمن. فالثمن ديال ستور 500 هو 74000 درهم و900، ولا قارنا الثمن مع الماطر اخرين adventure في الفئة ديال 400 و 500 فكنلقاو بان الموتور الثمن ديالو مزيان، خصوصا الا خدينا بعين الاعتبار التجهيزات والراحة والشكل العام ديال الموتور. فعلى حسب الراي ديالي هاد الثمن زوين مقابل موتور مريح قوي ومصمم باش يرافقك في السفر والمغامرات، و bicylindre هادشي اللي غيخليك تنغم الصوت ديال الموتور وحتى ال vibration كتكون اقل. في الاخير نبغيك تخلي لي الراي ديالك في commentaire وقول لي شنو الراي ديالك في هذا الموتور، واش تفضلوا هو او لا CFMoto.